تبع معايا، راه نعطيك احسن les produits اللي راهم يدوروا في ال marché algérien، يعني تحبهم liquide ولا بودره ولا معجون. تبع الفيديو الاخر، بربي ان شاء الله راح تستفاد معايا. ونبداو بال produit الاول اللي هو dégraissant professionnel. هذا spécial الليدام في الكوزينه، faïence تاع الكوزينه، وزيد استعمال اليومي. كي تعشي عندك حاجة محروقة ولا مستعصيه ما حبش تتنحى لك، ما عليك غير بال décapant هذا تاع Protège. حاجة ربي يبارك ما شاء الله. هذا يجي en gel concentré، يعني كي دير كمية منه تحطها فوق الحاجة اللي ما حبش تنحاك، سواء محروقة ولا فيها صدا ولا اي حاجه، 10 دقائق راح ترجعها جديده. ننصحك تجربوا راه. نروحوا لل salle de bain، ننصحكم بالنايا، حاجة ربي يبارك ما شاء الله، spécial ينظف ويلمع ويقضي لك على الصفوريه هذيك اللي في الطوالات، ويزيد ينحي لك الريحة و même ال calcaire، ضربه ضربه لل calcaire، وتقدر تستعمله حتى للارضيات. هذا بالنسبة للل liquide. نروحوا la pâte هذه اللي تجي en gel، هاي ليكم تاع la marque موزيل. هذه تبريباريها، تهز كمية منها تابليكيها على الحاجة اللي راح تغسلها، راح يرجعها لك جديده، ربي يبارك ما شاء الله. هادو deux produits روعه. بالنسبة لمنظف الارضيات اللي يجي سائل، toujours toujours رقم واحد امير هذا، surtout surtout الورده البيضاء تاعو ال blanche، هذا حاجة ربي يبارك ما شاء الله. نروحوا للجل، الناس اللي تحب الحاجة الاقتصادية تبريباريها وحده حساب الريحة اللي تحب تشمها، تحب كيما نقولوا ديرها concentrée ولا تخففها. ننصحكم بال Magic Gel هذا اللي تجي la boîte تاعو موف، ها ليكم كيف يجي en gel. هذا تبريباريه وحدك وتسيق به، راح يخليك واحد الريحة ربي يبارك ما شاء الله، même اقتصادي. هذا الزوج روعه في لاصال. وإلا راك باغي تشم ريحه ما شاء الله بعد ما تغسل القش تاعك، toujours ننصحك بال Lido Force Express. هذا حاجة ربي يبارك ما شاء الله، surtout surtout ال mauve تاعو، هذه قوة ما شاء الله هايله. نروحو اللي تجي هكذا حبيبات، يعني ادي 600، روعه تاع la marque ستيك. انا تهز حبات منه تلوحهم في الطنبور كي تعشي تغسل الماشينه تاعك، كي تخرج القش تاعك راح تشم ريحه تهبل تهبل. عليكم وحتى فيه طريقه استعمالات اخرين بزاف، يعني تقدر ديرو حتى كي تطبق القش تاعك، تهز حبات وديرهم في وسط القش تاعك، راح تبقى toujours الخزانة تاعك تريح بالريحه. هذا الزوج ما شاء الله، سواء liquide Force Express ولا حبيبات تاع ستيك. نروحوا لل bicarbonate en poudre، هذه كل واحد وكيف يحب يستعمل البيكربونات هذه. نروحوا لكم الجديد اللي تجي en gel، هذه جديدة في ال marché، هذه مبريباريه مخدومة كلش، ما عليك غير تغسل برك بها، وزيد فيها واحد الريحة ربي يبارك بسم الله ما شاء الله، يعني تغسل bien وتنيطوايك bien وتزيد تستمتع بالريحه تاعها، حاجة ربي يبارك ما شاء الله. هذا bicarbonate en gel وهذه bicarbonate poudre، وانت خير اللي تعجبك. نروحوا للكريست ولا كما يحبوا الناس يسموه سلاك المحي.